ابو فلاح. الله حيلك اخوك. جيناكم اليوم فيديو جديد وحلقه جديدة مع قناة صياد السهر. الفيديو طالعين اليوم صيد الطبان، ان شاء الله لقطات نار. ان شاء الله. ونريد من عندكم like واشتراك. تحياتي للجميع. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. طبعا يا اخوان وصلنا لهذا المكان، راح نصيد طبان. مكان كرابة حلوة وبي طبان متوفر، وان شاء الله خير. وزعت الجماعة كل من بجهة، وراح نقعد ونصيد ونسوي لكم بعد شوي كبسة حلوة وصيد حلو. شوفوا بكت الله طابقات. كسرتك اخر ايش. طبعا يا اخوان راح نخلي هنا حسين، اعطيته الكاميرا وراح اروحنا للحجلات. وان شاء الله راح اطلع لكم لقطات فول. واللقطات مالات شلون؟ اللقطات يا اخي غير وحده تن وحده بن. تخطيت. انا اخطي. الا خلي الخطا مالتك شوف، وحاط لك كسريتين خاف. اثنين عندي. خوش خلينا نشوفك يلا. حسن فوق السالفة. صور صور. فتحت. حسن خلي على العقل ولا فوق العقل. هذا الحايد. تكفى تكفى فلاح. يعني يا اخوان كنا نشتري على الدراج وما حصلنا، بس واحد اجى علينا وصدناه. وهسه متوجه على حسين اشوف شنو وضعيته، صايد ما صايد، حصل لنا لقطات حلوة لكم. لا خلنا نصلي واكمل لكم التصوير. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله هذا واحد. يا الله. اخوان وصلت على حسين، هاي جاي يلم بطيره، ما ادري ايش قد صايد. حسون من هذاك صوب يشمر له طيرات. هذا بالحمضه هاي؟ نا جوا جوا بالحمضه يقول له. ها قواك الله. شنو بشر، طلعت لقطات؟ لقطات full. ها. وعلي. كم واحد صدت؟ ما ادري ايش قد. يلا خير ان شاء الله. شمرة هذا حسن شمرة. قواك الله. قواك الله قواك. شوي الساتر. هذا نفسيته. لغاية قدامك جاي من نوشتك. هو مبين. يلا ايش قد صدت؟ نشوف. هسه ذاك الصوب 6. 6 بعد ذاك 2 ما جابوها. هاي زورة ودي شنو. نعم. هذول شنو مخليهن؟ مخليهن شنو هذني؟ ربل؟ يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. شي صعدنا الساتر. علي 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 علي. عندنا طيرات السين، واكو بعد جاي يلمون طيرات بذاك الصوب، وان شاء الله خير. هسه الشمس بدأت تنزل، حتى اصور لكم لقطات حلوة بعد اذا حصلنا، ووراها نسوي لكم كبسة طبان. صرنا هواي ما مسوين كبسة، وان شاء الله خير. بارك الله بالي. طبعا يا اخوان طلعنا من المكان لان الطيرة ما بي وقت الغروب ماكو طيرة، لان يتجه للبساتين، وراح نروح نسوي لكم كبسة او عشاء حلو، وان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا يا اخوان جينا لهذا المكان الحلو جوا الشجرات هاي، جهزنا غراضنا، وهنا الولد جاي يهلسون طيراتنا على مود يسوي لنا كبسة اليوم. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله خير. قواكم الله وما قصرتوا. هاي العدة مالتنا جاهزة ان شاء الله، نوافيكم باللقطات الحلوة. طبعا يا اخوان خلصنا هلس الطيرات، ولقيت حسين ثارم البصل ومجهز اموره، راح نبلش نسوي الكبسة. اول بداية شو سوينا حسين؟ اول بداية هسه خلي الجدر خليه يحمي. اي وراها نخلي الدهن والبصل. اي حمسن شوي ونذب الطيرات. يلا خير ان شاء الله. تعرقهن غير؟ تعرقهن وبعدين البهارات من البصرة والورق الغار. طيب عاش ايدك. اخوان بعد ما حمى الدهن عندنا بلشنا خلينا البصل، بس اليوم شو مكثر بصل؟ حتى نوخر الزفرة، لان هسه بعد الطير ما ماكل حنطة وهاي. بي زفرة، لازم نكثر له بصل وبهارات على مود نروح الزفرة. تمام. لان هو هسه على قولة حسين يعني ما ماكل حنطة، ما صاير بيه دهن. اي. الطيرة ناشفة بعد يصير بيها زفرة. قواك الله ابو علي. قوة حيلك. بلش اخلي الطيرات مالته. عاشت ايدك. الطماطم مجهزها لمن حسين؟ طماطم على مود من نكمل بهارات وهاي نخليها. هاي الطماطم اخوان مجهزها وكاملة. ان شاء الله خير. ونقنق. كاف كلش كاف. هاي بهارات شنو النوع اللي خليتهن؟ هاي نكهة مال طير خاصة. نكهة مال طير خاصة هاي اخوان. هاي عندنا نكهة مال تمن. هاي النكهة مال تمن راح يخليها. احنا جايبين هذن خاصات وخاليهن القواطي. نجيبها كيلوات. هسه وراها ورا البهارات يخلي النومي. الورق غار. الورق غار هذا راح يخليه. نخليهم شوية يتعرقون. حضر ماي اخوي. الماء. ماي رابطه بالسيارة تلقاها جيبها. وبيها مغطى شنو ثلاثة. والله هسه اسحبها شوفها. طماطم خليه. بس جيب الطماطم حتى يخليها. يلا سيدنا، بيدك بيدك بيدك، خليها بيدك. يقولون يد السيد بركة. يد السيد بركة يقولون. عاش ايدك سيد. حبيبي ايدك. طبعا ايد احسن صغيرة. هسه شنو هي؟ عندك استوى هسه بدت تعرق استوى. هو هي خلنا فيها هسه تعال. هسه ناخذ لنا شوية، يلا نخلي الماي. الحين بعد الحمسة. هم؟ بعد الحمسة. اي ونخلي الماء. لما كل الزفرة. ايش بعد 10 دقائق ونخلي الماء. هسه يا اخوان راح نخلي الماي، بس ما نخليه قبل على الطيران، نخليه باطراف الجدر على مود اللحمة ما تكش، لان الماي بارد والطيرة على مود الطيرة لحمتها ما تكف. ماي هاي هي لو بعد؟ بعد بطل عوزة. يعرف الأغلاق النظام. عاش ايدك، عاش ايدك ابو علي. قواك الله ابو علي، قواك الله. ملحن شوي. كاف كاف مساحة مخلينا وجبة. هسه اريدك تقلبهن لي وتحط لي glass توب. توب لو توب. توب soup. يلا نعمة. عاش ايدك والله. فرها فرها على الصدر مالك، على الصدر مالك. ايه عاش ايدك ابو علي والله النحم صاير فتي. يلا يا اخوي خلنا نشوف اللي طاسة حتى اخلي بيها soup. شو تسوي؟ تعطينا soup شوي. ايه عاش ايدك ابو علاء. قواك الله ابو علي. حبيبي. حمرا. هاي استخيار ابو علي. اي طبعا هاي استخيار حسين. كفو نعم. استخيار حسين هاي. هي 1030. والماعون صغير وهي كبيرة. هذا مكسور. اعطيني ماعون. اي عاشت ايدك سيد. نفش هنا. صدقة مال جشر. والله اعطينا رايك سيد. والله يا الله بسم الله. عشت ايدك ابو علي. ايدك العايش. شنو؟ شوكم نص كافي لو؟ حلقوم كافي. ها. الثاني تعوزون هذا يوم مقصصه. هذا زايد علينا. يا ياكل. عاش ايدك. شكر هي. كم كم. صور حسين، صور حسين. كملت الكبسة عوسة شوية بس على التهدير. ايه. يلا. عوسة شوية ونهدرها. ابو فلاح. والله حيلك اخوي. اليوم شو اسوي زلاطه؟ اي شلون؟ شي اكيد الزلاطه. انت اختصاصك بس زلاطه. مو بس انا اختصاصي. لا تنسى حمزة. لا حمزة بالله راح. جبار العبادي اليوم ما طالع ويانا، عنده شغل. هو ذا اختصاصه زلاطه. وانت اختصاصك تخطى. انا اختصاص ارمي. ارمي واكل. انت اختصاصك لا ترمي وتخطي وتاكل. هاي هي. احنا هسه المفروض احنا ما نعطيك شيء. انت مضغوط من عندي. ليش؟ لان اصيد احسن من عندك. هسه عليه من لقطات عندنا بالفيديو راح نخليهن ويشوفون المشاهدين ويحكمون. ها. طبعا انا ما جت علي طيرات، اجن 5 مدري 6 كتلتهن طلعت فيهن لقطات. ايه. وعفتك ورحت صدت لي حجر. ها. وظلت انت صورتك الكاميرا وما اعرف ايش قد خاط انت. وعندك مبينات ما عدا بس واحد خطيته، اجن 3. طقيت الاول كتلته. والثاني والله هم نفشته نفش بالريش. نفش ريشه، وجا الثالث كتلته. 3 يعني ما راح انسى المات. نعمه نعمه. يعني والله سيد. روح لك بعد روحك. ناس سيد يرتب لنا بالعنب. نرجي. منتظرين كبسة تستوي. هسه الكبسه ما بس على التهدير. هسه بس تهدر. بس تهدر ان شاء الله خير. ان شاء الله ان شاء الله. قواك الله ابو علي وعاشت ايدك على هذا الطبيخ الحلو. هسه استوت هي؟ استوت كملت. بس نصب. يلا نزل جدرك، يلا شيل اخوي، شيل جدرك. طفي نارك وشيل جدرك. عاشت ايدك ابو علاوي. قبل صب. طبعا يا اخوان لهنا وانتهت حلقتنا لهذا اليوم، والسفره حلوة ويا الشباب هنا، سيد مصطفى حسوني، وان شاء الله لقطات حلوة وسفره حلوة. صح هي ما بيها صيد هواية ولقطات مو هواية، بس ان شاء الله تنال اعجابكم. تحياتي للجميع، رد من عندكم لايك واشتراك. لا تاكل.